والله تصوتها واعر قسما بالله. لا لا كاينه كاينه. حكاية ما عرفتش باش غتسالي، واش نكمل في طريقي ولا مالي. ضايعة يا ساره، ضايعة ساره، ساره سمعي سمعي. ملي كنجي البنات كتقول لكم سلام البنات وان شاء الله وديروا like ودائما الجديد، ما كنشوفش الجديد كنبقى نشوف. هاي بنات، ديرينا اختي لاباس عليكم، مبروك عيدكم، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وبالرزق وباش ما تمنيتو نتوما وعائلتكم وحبابكم الزوينين. المهم اختي حنا غاديين الرباط يا اختي، نحن في مدينة الرباط، نحن في مدينة الرباط الرباط. المهم البنات كما وعدتكم انني غادي نجي وغادي ان شاء الله العيد نصور لكم على العائلة ديالي. دابا البنات انا في غابه اكدال كنهبط عند نزهه اختي هي الاولى لانها قريبه، ومن بعد ان شاء الله غادي نمشيو للدار عند بابا ونشوفوا سعيدة ونشوفوا خوتي توحشتهم. ايوا هادشي اللي كاين غزالات ديالي، وكنموت ونحماق عليكم، ودائما كنبغي نشارك معكم اي حاجة البنات، مادام اللي كنختاروا ال social media الا اي حاجة كتبارطاجا معكم. هادشي اللي كاين غزالات ديالي، وقولوا لي كي جيتكم اختي في les commentaires. اختي كنت غنلبس لون اخر، ساعة دارت لي في الخوا اختي ويتندم معايا الحال وانا نلبس هاد اللون. كي جيتكم البنات 5 5 هانتي اختي، هانتي هانتي اختي، نضحك معكم الغزالات، زوينة بيكم عويناتكم فنين غزالين. يلا كبيدات ديالي وهانتوما معايا. امي اسماعيل، اما وليداتي قول لهم السلام، قول لهم مبروك عواشركم. ورجع لور باش نشدك مزيان. فين غاديين دابا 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 حاليا حاليا فين غاديين؟ عند خالته. يلا ها هو اسماعيل. الناس اللي كيقولوا لي عرفتي سامي تيقول لك انت beau gosse. اجي اجي اجي، كيفاش سامي beau gosse؟ ما اسماعيل كي جاكم اختي؟ ولا اسماعيل شابني انا اللي ما عنده زهر ما عنده. معانا مولفه بزاف فهمتوني، غادا غادا مضاربة مع ها اختي. جيت عند اختيتو، اختي العيد بلا اختيتو ما كاينش. الخاوه ديال بصح ماشي ديال ال trucage والكاميرا، ديال بصح. انا كنعيط لها في الطريقة البنات كنقول لها عمري لي اتاي بصحتك. صافي البنات انا دابا في دار اختي، جيت اختي باقي واحد الشلابيتي نشرب كاساتي، نرجع المجاج مزيان ونرجع معاكم. ساره كي جاك اتاي؟ ماما بغيت اتاي. وكي غيجيني في مدارك اتاي؟ عيد كيسه بلا اتاي تحلى. ها اختي خاصنا. عيدكم مبارك سعيد. وهاد الكويسات في خاطر les fans العزاز ديالي، كنبغيكم ونموت عليكم ونحماق عليكم. ودابا غادي نمشيو عند سعيدة. ايوا انت من الصباح وهي كتعيط الو فينك؟ دابا 4:45 البنات قالت لك رانا غنحط الغدا. اولا انت تغداي خليه العشاء، قالت والو جا غنحط الغدا. قولي لهم شي كلمة. عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليهم بالصحة والسلامة. فين سعيد؟ مالك يا اختي مالك؟ اهلا انا جيت عندك اختي. يلا معمره عليا يا ساره، معمره عليا والله. حتى قالت نمشي ندوز معاهم العيد. ولا كنتسنى عرفت من 9. يا سعيدة لاباس الحمد لله. لاباس عليك. الطالون دوار الحاجة قولي باطي انت رجلي دبروني. ها فين اجي عندي اجي اختي بقى يبكي بقى يبكي يبكي، راه ما كيجيبوش اختي عندي. راه البنات عرفت البنات خرجوا تسخروا يلا غيجيو. بقيت سعيدة مسكينه بوحدها جالسة. يوم مع الحاجة اللي شافني معايا غنزلتي معايا كاين معاه من برك. انا والله ما تصورتش قسما بالله. يوسف مسكين معنا كاين شي يوسف لاعب لاعب في والله ما عرفت ديك البلاصة اللي مشى ليها ما عقلت. محمد سهل عليه يا ربي. ماشي المحمدية، ما عقلت على ديك البلاصة. خريبكه خريبكه باش دار ليا. مشى لخريبكه. دابا الا ربح في هذا الماتش يمشي لبرا. ان شاء الله. نمشي تا هو. غادعي معاها ساره، دعي معاها. وادعيو معاه، دعيو مع خويا هذا. عيات ليا مسكين، قال لي ماما كي دايرة لاباس، واش صوري لي الطبلة ديال نهار العيد اللي كتحطي دايما. مسكين والله العظيم. مشى في العيد والله قالت عاودتو انا فقت الصباح والله ما صورتش في الدار، وجدت لهم الفطور، جمعت الدنيا، دوشت لوليداتي، لبستهم وشديت الطريق جيت. هبطت عند نزهه اختي لان ساكنة في غابه اكدان حتى هي، وسعيدة كتعيط واجيو تغداو. دابا راه 5 مسكينين راه حطات لي الغدا. هادشي اللي كاين. تعطلتي. تعطلت، خرجت من الدار مع لا شي جوج. حيت عند نزهه. ولدي تغداجي، ولدي تغداجي. ودوي مع الناس باكي اليوم العيد. سعيدة سيري عند سعيدة ولا جيت عند سعيدة. مرحبا بك ساره، داركم هذه. معلومة. دائما كنقولها لك. السلام عليكم المشاهدين ديال ساره، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. الله يجعل مولانا يرحم الموتى اللي ماتوا في الزنزال، واللي بقى الله يطول في اعمارهم، والله يشافيهم، والله يسهل عليهم، والله يسهل عليكم حتى نتوما، ويسهل على وليداتكم، ويسهل على والديكم. هادشي اللي قال نقول لكم المشاهدين ديال ساره. عيدكم مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم. ايوا البنات تابعوا معنا ان شاء الله، غتشوفوا شي حاجة زوينة، وغندوزو عشية زوينة ان شاء الله، نغنيو معاكم ونضحكوا معاكم ونسى الهم ينساك. الله يلا اجي اسمعي. نعم ساره، ساره خلي لي حقي انايا. وماما كتبقى تقول لي سدي الكاميرا، كتبقاي تدخلي في داك الشيء طول وعرض. غلاضيتي تبارك الله، واكلاني في التغرادي. اش من التغرادي؟ كنتي تقول لي واكلاني في التغرادي. ماما هضري معاها شوية. الا ما كانت في دار باها فين غادي تاكل؟ والو خلي لي حقي. ودارها الا ما كانت في دار باها فين غتاكل اختي؟ وشنو تاكل؟ حقي وحقها؟ رزق باها. وحقي وحقها حتى انا راه بابا. ورتي انا راه بابا اللي ما يبغي. وهكا ديما وهلا مشي ميمه. البنات صورنا فيديو عند سعيدة دابا، وانا نقول لها سعيدة كويسات زوينين غتنشقر. فهموا؟ الجقاره الاخرى. انا ما نشقرش، نتوما تابعك حلمتو الجقاره. خلوني نشقر، انا نشقر. قلت لها سعيدة كويسات كيفاش؟ قالت لي جاوني cadeau. والله الا زعما غير دوري 100 دوري 100 دوري 100 وحيده الحظيه. وشنو مكتوب فيهم ساره؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا للمشاهدين ديال ماما قالت لك قبيلة وقالت دابا. كرهناكم تكونوا معنا في هذه الساعة هذه والله العظيم. والمتابعين ديال ساره وما المتابعين ديالك وقالوا لك لالا نوضي تخدمي توحشوك، كلهم تيقولوا لي ساره على ديك النعسات، ساره ما نبغاش تخدم. والله شوف ساره سمعت ملي كنجي البنات كتقول لكم سلام البنات وان شاء الله وديروا like ودائما الجديد، ما كنشوفش الجديد كنبقى نشوف القديم اللي كنشوف. لا لا عرفتي علاش؟ اقسم بالله العظيم. شوفي شوفي قسما بالله ساره تصنتي كنمشي للخدمة من 8 الصباح اصاحبتي. شرحي الناس باش يعرفوا. من 8 الصباح الا كندخل قسما بالله الا حتى 7 7 شي خطرت 8. كيفاش غادي نجي ندير هذاك الفيديو؟ تنقول يا ربي بغيت غير نحط غير راسي نرتاح. والله هذا هو اللي كيخليني انا ما كنديرش فيديوهات. هذا الشيء اللي كاين والكانه ما كايناش والله العظيم. ما نكذبش عليكم، انا بغيت نخدم وبغيت نزيد ان شاء الله لقدام. انا والله ما كرهتش ساكنة حداك dommage والله، لان ما كاين ما احسن من اللمة ديال العائلة. والله الا البنات قسما بالله جيت لقيت سعيدة جالسة بوحدها بوحدي، شكون اللي غادي يجي بوحدها؟ ولكن الحمد لله حنا تجمعنا واخوتي كنحماق عليهم. وصراحة ساره ملي كتجي، صراحة ملي كتجي l'ambiance. وشنو حنا صراحة العيد بلا حباب ما بعيد ما عيد ما والو. والله العظيم حنا ما عندناش ديك القضية ديال هادو خوتي من لا خوتي دمي. والله النهار كنطيح على كنلقاهم كنا بحال تنبغيو بعضياتنا بالصدق، نوقفوا مع بعضياتنا ماشي غير تنافيق ولا ما كاينش، حيت وحده كطيح الاخرى كتوقف معاها صافي، ما كاينش داك الكذوب والتنافيق والتشليب. خوت بصح انا بعدا كنوقف مع خوتي كلمة الحق فاطمة الزهراء. صراحة الله كنوقف مع خوتي، ولكن نتمنى ان شاء الله فاطمة الزهراء ومريم ويوسف الله يخليهم ليا يا ربي ويحفظهم ليا ربي. ان شاء الله ندعي مع يوسف عنده واحد ال combat غتأهلوا ان شاء الله لواحد المباراة على خارج المغرب. دعيو معاه الناس باش كلكم تدعيو مع يوسف. خويا باقي صغير، خويا عرفتي كي داير، خويا beau gosse. هادشي بان يا ساره. خويا beau gosse البنات، خويا داير بحال شي كاوري، خويا ما كيبغيش يبان زين الكاوري خويا. عاد شوف ها هي اختو تعطيك، ها هي تعطيك. هذيك. ايوا كاين غزالات عرفتي الشباب. الحشوميه الحشوميه الحشوميه. ايوا البنات قلتوا لي la coupe، انا درت la coupe ديال اختي فاطمة الزهراء، خصنا نكونوا coupe وحده. عرفتي البنات والله الا عندي بحال هاد la coupe، درت بحال la coupe ديالها باش ما تبقاش تقولي انا اللي قطعت شعري، ناري شعري قلت شوف اجي شعري شافت فيا قلت لي اش درتي؟ انا درت بحالك سكتي. تبارك الله شعرها ديال قدك شي تبارك الله. غادي لا قطعت شعري، ناري مشى ليا شعري، ناري مع تبارك الله كان شعرها تبارك الله طويل. لا سكتي انا درت بحالك سكتي، ولكن فاطمة ما نشكي. ها هو تبارك الله تيطوال. ايوا غادي طوال، هذه حاجة باينة. لا الغزالات ديالي ديك الدراري جاو الوليدات كانوا كيلعبوا برا، يجيو يديروا كتقرط. المهم الكبيدات ديالي كنبغيكم بزاف، ودخلوا قناة فاطمة مريم وشجعوهم وخليو لهم كومونتات باش يتشجعوا انهم يعطيو كثر. فين هي مريم؟ كايناش مريم؟ ما كاين والو. انا مريم هي كدير l'ambiance. المهم الغزالات ديالي كنبغيكم بزاف، واليوم العيد جيت دوزتو معاهم وحنا فرحانين، كنبغيكم بزاف وكنتمنى لكم عيد مبارك سعيد للجميع، الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة وفاش ما تمنيتو يا احلى عائلة ديالنا تنتوما، كنبغيوكم بزاف. واحد انا هو المقلش يا المخير تاعنا مخير. الصراحة الشهر والله الا ماشي عزيز علينا لواحد الدرجة اللي بزاف، ما كاينش ديك القضية ديال ماشي خوت، لا خوت لا خوت ديال بصح، غير هو نجا معقولة بزاف. شارة لا شارة الضحك والنشاط معقولة، نجا اللي معقولة فينا بزاف. غتشوف هاد الفيديو هادي غتشوف جاية عليك. نجا معقولة من جا. ولا ماشي dédicace les fans ديالنا. كي دارت كي دارت قولي كي دارت ساره، قولي مبارك على الناس ويلي. كلهم السلام عليكم، بارك الله ما يتنادي ستنا. تسلم على الناس كاملة باش داروني في عقل لقات الويفي حيت البلادينو. علاش درتي لها الويفي؟ علاش درتي لها الويفي؟ تلاهات علينا وبقات فراشتك كيفاش حداها كتفرج معانا لطيفة، وليت متكبره دابا تواضعي معانا. بلا ما نخمم ونعقل شديت الطريق يا في شحال نقلب فتيلة والقنديل، حيت زهر ما كاينش من الصبلو كان قليل. كنشوف انا راسي ماشي بحال الناس، زهري ديما راكد، لا زهر شعدي ديما راكد فرحانة في الناس. وراه جاية ساره الفرح، راه العيد وجاية ساره حاجة كاينه اللي فيها الكاس. شي خالتي كدير بك عجبها الصوت، كي خالتي عجبك الصوت جينا لا مريم بلاتي سمعت الاغنية كتعجبني. صوف نغزلك وإلا كنتي حتى جن عند الطلبة نحضر خايفة لا نموت وما نلقى صريح، خايف يكون معايا وانا نعطيه بظهري، وإلا كيشوفني غالي نرخص ليه ماري. لا صوتك واعر والله حتى صوتها واعر قسما بالله. لا لا كاينه كاينه حكاية ما عرفتش باش غتسالي، واش نكمل في طريقي ولا نرضى مالي. ضايعة يا ساره ضايعة. جاتني نسجل اغنية وما بغيتش. وعلاش؟ اميره الزهري الا كنتي امين زهري. شتي والله الا عيطت ليك، عيطوا لي الناس قالوا لي تسجلي في الاستوديو وداكشي.